سباق انجيان، بيطلع ال fast break، بمرر لنورفيل بيل. I love this game. نورفيل بيل عم بيطير، عم يسجل نقطة ال 14، وهومنتمن عم يتقدم من جديد بالسبع نقط. لاحظوا بالاعاده نورفيل بيل كيف طار، طار وسجل واعاد الفارق لسبعة.